تصورش يا كابتن بعد اذنك. احنا احرار، احنا من اللي عايزه شعبيه. روح شوف كده، شوف كده، ما لكش عبيد، شوف كده، شوف كده جدا، شوف كده يا شعبيه. بص كده يا كابتن، كابتن يا رب ربنا بتعمل كده يا رب. انا ما سيب ده رانا على كده كده. ليه ما يتصورش؟ اللي في الارض الحقيقه. اه التحالات العسكريه.